إخوان أخوات السلام عليكم. إخوان أخوات السلام عليكم. أتمنى يكون الجميع بخير على خير وصحة جيدة. اليوم بغيت نهضر على الضريبة ديال الضريبة اللي كتسمى لامبو سيغ لي غوفوني فونسيي، الضريبة على الدخل العقاري، الضريبة على الدخل العقاري، أو اللي كيسميوها عامة الناس ديال الكرا، لأن ما بقى والو بطبيعة الحال. وهاد الضريبة مهمة وخصها الناس يعرفوا كيفاش هاد الضريبة كدار، لأن بطبيعة الحال هاد الضريبة ديال الكرا عندها الطريقة ديالها وكيفاش والاختيارات اللي الإنسان واللي مقبل أنه غيديكلاري الضريبة ديالو. إن الإنسان إلا ما ديكلاريهاش كاين عواقب مالية للشخص، وبالتالي من الأحسن يديكلاري في الوقت، إنما إلا ما ديكلاريش في الوقت. ونحاولوا بطبيعة الحال نحاولوا نبسطوا باش يفهموا الناس الضريبة ديال الكرا بالطبع، وما نكثروش في التبسيط، ولكن في الوقت نفسه ما ندخلوش في التقنيات، لأن إلا دخلنا في التكنيك ديال هاد الضريبة الانسان غيتغدر. واللي كيهمو منا في هاد الحالة ان المواطن العادي يفهم هاد الضريبة ويخلصها في الوقت ديالها، ولكن في الوقت نفسه هو ما نبسطوش بواحد الطريقة اكزاجيري دو مانيير واحد الانسان ما يفهمهاش مزيان، وبالتالي ما يديرهاش مزيان. لان كاين حالات اللي عطيتي لهم غير العام لو جينيرال يمكن يغلط ويعتقد بانه داخل في هذيك الخانه، وبالتالي يدير اللي كيشوف عند الناس، في حين انه ربما تكون حالات مختلفه. ولذلك في القانون ديال لو كود جينيرال دي زامبو كيحدد المسائل، ولكن لا نوت سيركيلار ديال الضرائب هي اللي كتعطي دي زيكزومبل وكتقول لك الامثله اللي ممكن نظريا وتطبيقيا، لان كيجي من الواقع ديك الامثله باش تفهم الحالات المختلفه اللي يمكن يكون فيه واحد عنده واحد الكراء كيديرو، وبالتالي يمكن عنده مدخل يعني غوفوني، يعني دخل اخر، وبالتالي شمن الحاله شمن القانون اللي كيطبق عليه. ولذلك لا نوت سيركولير كتعطي الامثله باش يفهموا الناس. هنا ديال لي غوفوني فونسيير كيف كيحددها الفصل 61، معروفه ان المداخيل كتعلق في جميع المداخل اللي كتجي من الكرا، سواء هاد الكرا اللي كان عمارات، هاد العمارات يكون مبنيه ولا غير مبنيه، ولا اي بنايه من اي نوع، ولا يعني املاك فلاحيه، ولا لي كونستركسيون يعني البنايات في ديك الاملاك الفلاحيه، او كذلك الماتيريال الاغريكول اللي كاين في ديك سواء كيتحرك سواء ما كيتحرك شيء اللي كاين في ديك الاملاك الفلاحيه اللي كيكريه الانسان. بطبيعه الحال كل هذا الشيء داخل في الكراء بالطبع. لا فالور لوكاتيف ديال هذا الشيء كيحددها يعني الكونترا، ولا في حاله ان الاملاك الانسان كاين لا فالور لوكاتيف. وبالتالي الكرا انه ملي كتكري لشي واحد خصنا نعرفوا بانه ضروري تخلص الضريبه على الكراء بالطبع. نمشيو وكاينه داخله كذلك لي زانديمنيتي ديفيكسيون فيرسي aux occupants des biens immeubles par les propriétaires des biens، يعني في حاله خرجتي شي واحد وبالتالي هذيك الفلوس اللي كاين لي زانديمنيتي ديفيكسيون فيرسي aux occupants des biens immeubles par les propriétaires des biens. لا كنتي في واحد المحل وبالتالي هذاك السيد بغى يخرجك ويعطيك واحد التعويض، هذاك التعويض داخل كانه كراء وكيدخل كذلك في هذه الضريبه. طبعا القانون حدد اللي ما يمكنش يطبق عليهم اطلاقا اور شون دابليكاسيون دو لامبو، يعني ما داخلينش اطلاقا في هذه، وحددهم بالفصول. It exclut des champs d'application de l'impôt la valeur locative des immeubles que le propriétaire mette gratuitement à la disposition de leur descendant lorsque ces immeubles sont affectés à l'habitation des intéressés. يعني القانون قال لا، في حالة عندك واحد الدار
وعطيتيه لولادك ولا الاباء ديالك لي زاسوندون ولا لي ديسوندون، لي زاسوندون يعني الوالدين ولا لي ديسوندون الاولاد ديالك باش يسكنوا فيه. ابيتاسيون ماشي التجاره، ابيتاسيون. هنا القانون كيعفيك، وبالتالي ما كاينش الضريبه وما كاينش الضريبه على هاد. والاعفاء في حالات راه ما كيعنيش انه ما ديرش ديكلاراسيون. وكاين ضرائب اخرى كتعلق انه كاين اوغشون دابليكاسيون كتعلق بالادارات وبلي زوبيتو الى اخره، هذا ما ندخلوش فيها، والا الناس ما عندهمش بالطبع ما كيهمهم الكراء ديال ديورهم. ونمشيو ليكزونيراسيون، لان اوغشون دابليكاسيون ما كيعنيش، ولا الفصل 62 ما كيعنيش هو ليكزونيراسيون. ليكزونيراسيون شيء اخر، هو الاعفاء، في حين ان الشون دابليكاسيون يعني ما داخلش اطلاقا في الضرائب. سون اكزونيري دو لامبو يعني تعفاو من الضريبه لي مونطون دو ريفوني فونسيير annuel brut imposable visé en l'article 61 ci-dessus qui n'excède pas 30 000 dirhams. يعني إلا كتكري الدار ديالك كل شيء من القبيل، ولكن المدخول العام ديال الكرا ديالك ما دايزش 30,000 درهم. كيدوز 30,000 درهم. 30,000 درهم ما دايزوش، يعني ماشي شي حاجه كبيره. هذه ما غتخلص والو، لان المشرع كيقول بانه اللي عنده من قبل 30,000 درهم ما يخلص والو، هكا دارت القانون. ولكن dont le montant brut imposable dépasse le seuil civil, il est venu de souscrire la déclaration annuelle du revenu foncier prévu à ce dossier versé. ولكن في حالة فايتة 30,000 درهم هنا لا، خصك تخلص. وبطبيعة الحال المشرع حدد شحال النسبة المئوية اللي غتخلص فيها، وهذا انطلاقا من القانون المالي ديال 2019. غير الطريقه ديال الحساب ديال هاد يعني الضريبات الكراء، وكيف تشوفوها ومن بعد وتشوفوا النسبه وكيفاش كتخلص. اذا نعقلوا على انها اقل من 30 ما كيخلص والو، ولكن من فوق من 30 كيبدا الخلاص. ديتيرميناسيون دو ريفوني فونسيير بريت امبوز، كيفاش غنعرفوا شحال الى اخره. والقانون بطبيعه الحال كيقول لنا sous réserve de disposition de l'article 65 c'est après le revenu foncier brut des immeubles donnés en location est constitué par le montant brut du brut. يعني كاين في الفصل 62 اللي ما نتعرضوش ليه، ولكن اللي كيهمنا هو المسائل ديال الكرا ديال الديور، هذا هو المهم ديال الناس. وبالطبع هذا كيقول لنا كيفاش فين نجبروه وفين نجبروه هذا النوع د الكرا. وكاين في المسائل الاخرى اللي ما كتعلقش بالكراء ما غنهضروش عليها، كذلك ما غنهضروش عليها. ديكلاراسيون دي ريفوني فونسيير كيفاش غديكلاريها. بالطبع كاين جوج الانواع د ديكلاراسيون دي ريفوني فونسيير، خصنا نعرفوها. هنا المسائل التقنيه ما ندخلوش فيها، ما الانسان غيتوضر فيها وما يفهمهاش، وبالتالي من الاحسن ما ندخلوش فيها. والتقنيات كيفاش غدير الديكلاراسيون. حنا كاين جوج الانواع دي ريفوني فونسيير كيفاش كديكلاري جوج فن، اما غوتوني على سورس، اما الديكلاراسيون نتا كتقوم بالديكلاراسيون. واليوم بالانترنت ساهل، كتدخل في ليسباس بارتيكولير اي ار امبو سيغ ريفوني وكتقوم بالديكلاراسيون ديالك. هذا غنخصو له حلقه خاصه في التيلي سيرفيس اسباس بارتيكولير اديزيون دي بارتيكولير سامبل اي ار بارتيكولير، وكيفاش كتخلص الضريبه منين كتخلصها فيا الانترنت في لو سيت ديال لا ديريكسيون جينيرال دي زامبو. هنا انت كريتي دارك غتقول شحال غنخلص selon la disposition des articles 73 du Code général des impôts. Le taux de l'ER applicable aux revenus fonciers sont 2.
يعني الفصل 73 جوج هو اللي كيحدد المدونات العامه للضرائب، هي اللي كتحدد هذه النسبه المئويه اللي غتخلص. انت على سبيل المثال، ومن بعد نعطيو الامثله لان الامثله فيها الاختلاف، واش عندك شي صالير اخر ولا ما عندك شيء، واش عندك غير كرا واحد ولا عندك جوج، ولا من كريتي لعده شركات ولا وحده ولا ثلاثه، كل شيء هذا الشيء عنده طرق مختلفه. وين يكون كاين واحد المساله اون كومون اونتر تو لي كا، ولكن كاين الاختلاف كذلك. هنا لو تو دامبوزيسيون حددها القانون، وكاين ثلاثه ماشي صعاب ويعرفها الانسان. الا عندك اقل من 30,000 درهم، اقل من 30,000 درهم انه ما تخلص شيء. عندك اقل بين 30,000 درهم و 120,000 درهم، بين 3 المليون و 12 المليون غتخلص 10%. بين 3 المليون و 12 المليون نهضروا بهذه الطريقه ماشي بالدرهم. اقل من 3 المليون ما كتخلص والو، 0%. من 3 المليون حتى 12 المليون كتخلص 10%. ولكن منين تفوت 12 المليون ولو بالدرهم، كتفوت 12 مليون ولا بالدرهم كتخلص 15%. كتخلص 15%. بطبيعة الحال هذا الشيء هذا كاين مسائل لي ديكلاراسيون اللي خص الانسان يعرفهم. هنا لو تريتمون فيسكال ديال هذه الوضعيه ديال الكراء. كاين منين كتختار مثلا اخترتي بانه غتخلص دي مانيير سبونتاني بطريقه تلقائيه لامبو ديالك سور لو ريفوني فونسيير. هنا ما يبقاش لا غوتوني على السورس ديال من كريتيه، الشركه اللي كريتي له ماشي هو اللي غياخذ ديك الكرا الضريبه على الكراء ويديكلاريها، ولكن لان انت اخترتي درتي لوبسيون انك انت من تلقاء نفسك المدخول ديالك السنوي غدير عليها غتخلص عليه الضريبه وتخلصها مباشره قبل 1 من مارس، يعني في اخر شهر جوج خصك تكون خلصتيها. انا شنو كاين بطبيعه الحال ما غادير لا ديكلاراسيون لا والو، ولكن الديكلاراسيون فين كديروا منين كتدخل في لو سيت ديال لا ديريكسيون جينيرال دي زامبو، وكيطلبوا لك معلومات معينه. هذيك هي الديكلاراسيون، شحال غتخلص وشحال كذا، وكدير ديك الديكلاراسيون. بطبيعه الحال يمكن تخلص مباشره من ديك لو سيت. كاين شروط كيف قلت لكم، هذا ما نرجعوا عنده ومن بعد كيفاش، وهذه اسباس بارتيكوليي اديزيون بارتيكوليي سامبليير، وتما كتوريك كيفاش غتخلص المسائل. ولا بطبيعه الحال كدير غير واحد الجانب من ديك الديكلاراسيون في لو سيت ديال لا ديريكسيون دي زامبو، وكتختار دوتر كانال اللي غادير دوموند. منين كدير كيخرج لك واحد الورقه، كيخرج لك لو مونطون اللي كتخلص، وتمشي للبنك على سبيل المثال وتخلصها بدل ما تخلص مباشره. لان مباشره كيطلب يكون مجموعه من الاشياء اللي غنشرحوها في مره اخرى، لان ما يسمحناش ما نكثروش المسائل الانسان ما يفهم شيء. اذا نرجعوا للموضوع، عندك اقل من 3 المليون 0%، عندك بين 3 المليون و 12 المليون 10%، عندك بين اكثر من 12 مليون 15%. بطبيعه الحال منين كتخلص عن طريق لو سيت ليبيراتوار دامبو، يعني صافي تساليتي خلصتي كملتي، ما كان متابع ولا متبوع. Quelles sont les démarches de déclaration de paiement à suivre? La déclaration et la retenue à la source. هذا اللي هضرنا عليها دابا، هضرنا عليها بواحد الطريقه نضبطوا المسائل اكثر. بالطبع اللوكاتير بيرسون مورال، منين كتكري لشي واحد الدار ديالك وما اخترتيش بانه انت دير الديكلاراسيون، اذا هو اللي غيدير الديكلاراسيون، غيبقى يدير الديكلاراسيون، غيكالكولي لامبو اللي خصك تخلص، وغيعطيك الباقي. وديك وهو خص افون مارس، يعني كل شهر الشهر الثاني افون اخر. هذه ما كيهمش الناس اللي كيكريو، لان كيتكلفوا به الناس في الشركه، وبالتالي من الاحسن الناس اللي يديكلاريو اوبسيون
ويخلصوا على راسهم بدل ما يخليو الشركات، ولكن ضروري انها دير اوبسيون، لان الا ما درتيش هاد لوبسيون راه الشركات اللي من كتكري الدار ديالك ولا المحل ديالك هما اللي كيقوموا بهاد المهام وكيرفدوا لك لامبو دافونس وكيعطيك ديكلاريوها avant la fin du mois qui suit celui durant lequel la retenue à la source a eu lieu. مثلا دار لك لا retenue à la source الموا جونفيي، هو خاص لا فان ديال فيفري يكون حط الفلوس، والا كاين عقوبات وكاين غرامات يعني على حسب الشهور اللي ما كانش عطى ديك الفلوس. هذا مهم. لا غاس ne s'applique pas lorsque le bailleur opte pour la déclaration et le paiement spontané. يعني لا retenue à la source لهاد الحاله اللي كاينه الا كريتي لشي شركات اللي كدير لا غوتوني على السورس هي اللي كتاخذ الفلوس وكديكلاريهم، ما غيطبقش الا انت قررتي انك تخلص على راسك، ما تخليش الشركه اللي كتكري ليها يعطيوك الفلوس ديالك كاملين وانت ديكلاري انيالمون. هنا نجيو لا ديكلاراسيون فيرسمون سبونتاني اللي هضرنا عليها دابا واللي كتكون في فان فيفري دو شاك اني، يعني ما تخليش حتى لمارس وتمشي ديكلاري، غتشوف فين جات لك واش في اكثر من 30,000 درهم، اذا ضروري ديكلاري. اذا شوف واش 10 ولا 15، الا كاين بين 30 و 12 مليون راه عندك 10%، الا اكثر من هذه راه عندك 15% وخصك تخلصها. وبالطبع هاد لابليكاسيون دو تو ليبيراتوار بروبورسيونيل. ما معنى ليبيراتوار؟ ما كاين لا تبع لا متبوع، ان فوا تخلص الله يعاونك ويعاونهم، يعني ظهر الضريبه. طبعا وهنا نشوفوا لا نوت سيركولير ديال لا ديريكسيون جينيرال دي زامبو، كتعطي مجموعه من الامثله باش تفهم اي واحد كيكري دارو ويعرف شمن الحاله فاش جاي. واللي مهم كيف قلت لكم، اما تخلي الشركه اللي من كتكري هي اللي ديكلاري وتعطي لك الباقي، تاخذ الضريبه وكتاخذها شهريا، ولا انت غتقرر تاخذ الفلوس ديالك كامل، ولكن خصك دير اوبسيون، تمشي لدار الضريبه وتقول انا نديكلاري، تاخذهم كامل 1 مارس دو شاك اني وتكالكيلي بيان يعني لو سيت ديالهم وتحسب. الا عندك اقل من من 30 عام ما كتخلصش، الا بين 30 و 12 10، الا من فوق 12 ودير. هو الامثله كيفاش كتكالكولي ديك الشيء كيوريوه لك في لا نوت سيركولار ديريكسيون دي زامبو. Maintenant, un contribuable a conclu un contrat de location d'un appartement à usage d'habitation avec un particulier pour un loyer brut annuel de 150 000 dirhams, y compris la taxe d'habitation de services communaux de 14 254. Des travaux d'emblissement d'un montant de 20 000 dirhams ont été pris en charge par le locataire. انت كريتي واحد الدار، هذه الحاله وين يكون نظريا ما كايناش بزاف في المغرب هذه الحاله، هذه ليكزومبل اللي عطاها المديريه العامه للضرائب، ولكن ندرسوه ونقولوا هذه الحاله. انت كريتي دارك ب 15 مليون وعندك واحد تاكس دابيتاسيون دو سيرفيس كومينو ديال 14,254 درهم، يعني 14 مليون. ومول الدار عدل دي ترافو دي غرون ترافو، ماشي دي بيتي ترافو اللي على شارج ديال لو لوكاتير، ولكن دي غرون ترافو لان اون برانسيب اوسي بيان دون لو دروا فيسكال ماروكان كو فرونسي كنجبروا بانه لي غرون ترافو كيتكلف بهم مول الدار، ولكن دي بيتي ترافو اللي ما عندهم علاقه مع ليزور وانما مع المسائل الصغيره راه كيتكلف فيهم لو لوكاتير. ولكن هذا سو سون دي غرون ترافو سيغمون هاد 20 000 درهم. اذا شنو غدير؟ غتقول بانه عندك هنا ان مونطون دو لوايي ديال 15 مليون، كريتي ب 15 مليون وخصك تزيد عليه 20,000 درهم دي ترافو افيكتوي بار شكون؟ مع الكراي. هاد الحاله ما كايناش في المغرب، الكراي يدير دي ترافو ديال 20,000 درهم، ولكن ناخذوها كمثال 115 مليون نزيدوا عليه ديك ترافو ونزولوا التاكس
d'habitation du service communal du service communaux ديال 14254. هنا غنجبدو راسنا منين كنجمعو هاد الفلوس كاملين. un revenu foncier annuel imposable ديال 15 مليون 155 746. Le montant de l'ERD représente 15% de ce revenu, soit 23 360. يعني غتزول هذاك لي ترافو اللي دار لو لوكاتير غتزيدهم بالاحرى لان لصالحك، ومن بعد كتزول لا تاكس دابيتاسيون. اون فوا تزول هادو كتضرب في 15% لان لو مونطون فايت على العدد ديال 12000 درهم. اذا لو طون كي لوي سون ابليكي سي 15%. هنا نهبطو لوير نو ديباسون با لو سول اكزونيري. غنشوفو حاله اخرى. هاد الحاله الاخرى كاينه وبكثره في المغرب. يعني كتكري دارك ومنين كريتيها un contribuable a conclu 2 contrats de location avec des particuliers portant sur 2 appartements. Le montant annuel revenu foncier brut imposable de chaque appartement est de 12 000 dirhams, soit un montant brut annuel imposable de revenu foncier de 24 000 dirhams. كريتي جوج لي زابارتمون ولي بزابارتمون كيديروا عليه واحد الدخل 12 مليون الوحده. اذا شحال كتاخذ 24000 درهم، يعني 2 مليون و400 الف اللي المدخول ديالهم بجوج. ولكن كيف كتلاحظوا هنا ما وصلتش ل 30000 درهم، ما وصلتش 3 مليون. اذا شنو يوقع؟ Ces revenus sont exonérés de l'ER, toutefois le contribuable est tenu de souscrire la déclaration annuelle. شتي؟ أنه ما كتخلصش لأن ما وصلتيش 30000 درهم، ما كتخلصش، ما يمكنلكش تدخل في لو سيت ديال لا ديريكسيون دي زامبو وتخلص الضريبة لأن ما وصلتيش 30000 درهم. اللي كيوصل فوق 30000 درهم كيدخل وكيشوف واش داخل في الخانه ديال اونتر 30 و 3 مليون و 12 مليون كيخلص 10، وإلا فوق من 12 كيخلص 15%، ومن خلال الدخل ديالو كيدير الديكلاراسيون. هنا انت ما دخلتيش اصلا لان تو ني با كونسيرني، ما فايتاش 3 مليون. ولكن شنو خصك دير؟ ضروري من الديكلاراسيون. ضروري من الديكلاراسيون في هذه الحاله. اللي كيخلص كيدخل في السيت كيدير الديكلاراسيون فيا لو سيت، راه ما يدير لا ديكلاراسيون. ولكن انت ما كتخلص والو، تي اكزونيري لان ما وصلتيش 3 مليون، فوق 3 مليون، اذا ضروري من الديكلاراسيون. نشوفوا حاله اخرى ديال واحد السيد. Plusieurs loyers reçus dans un subissant le prélèvement la source de l'impôt. كهذا السيد هذا عنده بزاف الكرا كيكري. نشوفوا لي زيكزامبل اللي تعطيوه هنا، شحال من الكرا حسبوا له. يعني ماشي كيكري واحد فقط، ولكن كيكري 3 ولا 4 ولا كذا. نشوفوا شنو هذا ليكزامبل شنو كيعطينا. ولكن واحد فيهم سيبيسون لو بريليفمون على سورس دو لامبو، واحد ما دارش فيه لوبسيون باش يخلص هو، وانما الشركه المنكره هي اللي كتكلف بلو بريليفمون، وهي اللي كتخلص شهريا وكتعطي له الباقي من الكرا وكتديكلاري الشهر الاخر، الشهر الثاني ديال من ديك الشهر اللي خدات الفلوس. ان ابارتمون اي سوسيتي اكس بوغ ان مونطون انيويل دو 24000 درهم. واحد السيد كيكري واحد لابارتمون، واحد الشركه اكس، ب 24000 درهم في الشهر، 2 مليون و400. ان ماغازان سوسيتي يغريك بوغ ان مونطون انيويل دو 60000 درهم. كيكري واحد ماغازان ب 6 مليون في العام، وهاد السوسيتي ايغريك ماشي السوسيتي الاولى. ان ابارتمون ان بارتيكوليي بوغ ان مونطون انيويل دو 30000 درهم. وكيكري واحد الدار اخرى لواحد شخص عادي، بيرسون فيزيك عادي، مواطن، الكرا دارها للسكن وكيكريها له ب 3 مليون. اذا شحال عنده الكرا لهذا الشخص؟ عنده 3. واحده الشركه ب 24000 درهم، واحده الماغازان شركه اخرى ايغريك ب 60000 درهم، 6 مليون، واحده كاريها لشي واحد ب 3 مليون. شنو غيوقع لهذه الشركه؟ نشوفوا بالضبط لهذا الشخص شنو غيوقع له. لو كالكول دو لامبو سو في كوم سوي، يعني شركه اكس n'est pas tenu de payer la retenue à la source car le montant du loyer est inférieur aux sources exonérées.
يعني انت كرات الشركه اكس، ولكن الشركه اكس ما يمكن ليهاش تاخذ دير الغوتوني على السوق، لان ملي كتحسب كتجبر انه كيف شفنا راه 2 مليون و400، وباش ديري الغوتوني على السوق خص ضروري توصل شنو 3 مليون. وإلا في حالة ما دارش يعني لا لوبسيون، اما الا دار لوبسيون هو اللي غيتكلف، ولكن الا ما دارش لوبسيون، لان هذا هو الشركه اللي قلنا كاين واحده هي اللي كدير لو بروليفمون على السورس، ولكن باش دير هذا ما دارش لوبسيون، ولكن باش دير لو بروليفمون على السورس خص توصل 3 مليون، هو ما وصلش. اذا بالتالي شنو غدير؟ la société est tenue de souscrire la déclaration annuelle de revenus fonciers avant le 1er mars. ومع ذلك la société en question est tenue بأنها تقول راه كتكري من عند واحد الشخص وتقول بأنه ses revenus sont inférieurs au seuil, donc il est exonéré, ولكن il est obligé quand même de faire cette déclaration. La société Y doit opérer la retenue à la source mensuelle et verser l'impôt avant l'expiration du mois suivant. بالنسبة للكراء الثاني الشركة Y، هاد الشركة Y راه 60,000 درهم، 60,000 درهم. وباش نعرفوا شحال خصنا نشوفوا كيفاش 60,000 درهم. دونك 60,000 درهم فايته 3 المليون، فايته المليون فايته. اذا هذا السيد هذا ضروري يخلص الكرا لان فايته 6 المليون، و6 المليون شنو غيدير ليها؟ غيشوف هاد سوا 500 درهم بار موا، 60,000 درهم نضربوها لان بين 3 مليون و 12، اذا لو طو هو 10%، ونديفيزيو بار 12 ديال الشهور ديال العام، وغيخلص 500 درهم بار موا. هاد الشركه غدير لا غوتوني على سورس وتاخذ 500 درهم وشاك موا وتفيرسيها. كوم هاد السيد هذا percevant plusieurs loyers de locataires de différentes natures et dont le somme dépasse le seuil exonéré, le propriétaire est tenu de souscrire la déclaration annuelle de revenus fonciers et verser le reliquat à l'air. يعني بحكم انه هذا الشخص كيكري الناس مختلفين، واحد بواحد العدد ما كيخلص فيه الضريبه، واحد بالعدد اللي كيخلص فيه الضريبه، اذا خص يدير الديكلاراسيون باش يجمع ذيك الكرايات كاملين باش يدير الديكلاراسيون. من الاحسن في هذه الحاله يدير لوبسيون في جميع الحالات باش يديكلاري هو، باش ما يبقاش يصدع راسو يدير له غوتوني على السورس في الشركه ومن بعد هو يدير يخلص له غوليكا. لا، من الاحسن يقرر هو، يقول له اوبسيون انا نخلص الضريبه دي مانيير سبونتاني بلا ما نصدع راسي وبلا ما نصدع الشركات الاخرين، وبدل ما يديروا له لا غوتوني على السورس ومن بعد هو عاود يشوف يجمع هذا. شوف هذه الحاله ديال هذا الشخص مهمه باش نعرفوا الاهميه ديال انه الانسان يقرر يخلص راسو كل عام ويتهنى مع راسو، بدل ما يدير دي غوتوني على السورس ثم يدير الديكلاراسيون في الاخير ويصدع راسو ويخلص له غوليكا. مادام كاين هكا ما يدير ما يدير اوبسيون في جميع الحالات اللي كرا فيهم ويخلص هو. دابا عنده مونطون كومولي دو لوايا، عنده 114,000 درهم. الاولى كرا لها ب 24,000 درهم، 2 مليون و400. الثانيه كرا لها ب 60,000 درهم، الثالثه ب 30,000 درهم. لامبوتيور دو 11400. علاش؟ لان الا ضربنا 114 في 10% كتعطينا 11,000 درهم و400. هذا هو نظريا هادشي اللي غيخلص، ولكن هو الشركات اللي كتخلص عليه، وبالتالي واش كاين ليكزونوراسيون شي واحد كيخلص، وبالتالي خص يجمع هذيك الكرا كامل باسكو سي ان امبو سيغ لو ريفوني، يجمعهم كامل ويشوف شحال كيجي ليها ويخلص. انا غوليكا دو لامبو افيرسي 5,400 درهم يخلصها. علاش؟ لان الضريبه النظريه اللي كان خص يخلص على الجميع الكرا اللي كيدخلوا يعني 11 مليون و4000، ضروري 11 مليون و4000 درهم ضروري يجمعهم، وخرجت له بانه الضريبه اللي غيخلص هي العدد اللي 11400. وبالتالي خص يشوف اللي خلص
11400 moins 6000 versés par la société Y. لأن 6000 كانت جمعات 500 درهم par mois ضربها في 12 هي 6000 درهم. إذا خصو 5400 يزيدها. علاش كنقولوا هذا الشيء؟ باش تعرفوا ان لا غوتونيغ على سورس il vous oblige à faire la déclaration اللي عندك بزاف الكرا. اذا من الاحسن دير الكراوه ديالك انت براسك من دير القائم نفسك. لوكاسيون اونتربريز مثال اخر. انا نعطيو مثال اخر. ان contribuable à l'eau et au cours de l'année 2018 à magasin a une charge pour un revenu foncier mensuel de 2500. كيكري واحد هذه 2500 شنو غيوقع إلا كتكري؟ Le montant de l'heure au titre de l'année 2019 est de 22500 dirhams. هذا ضريبة. علاش؟ لأن 12500 شهريا غنضربها في 12 شهر ومن بعد كتضرب في 15% لأن فايدة 12000 درهم. سوا لو مونطون de l'impôt 18000 dirhams par mois de l'impôt. Le montant mensuel de l'impôt doit être versé par la société. La société qui a la retenir à la source, chaque mois verser 1875 000 dirhams. La personne elle est obligée de faire la déclaration. Obligée. Ou la société aussi. La société doit également souscrire une déclaration annuelle de revenus avant le 1er mars de l'année 2019. Toutefois, si le contribuable opte pour le délai, pour le paiement spontané de l'impôt, il sera tenu de faire lui-même la déclaration annuelle de verser spontanément le montant de l'impôt avant le 1er mars. Il a في الآخر ديال الشهر الثاني هو اللي قرر قال لا ما تخلصش عليا الشركات وكتاخذ ليا كل شهر الفلوس ديالي ودير ديكلاراسيون وكذا. لا، انا غندير الديكلاراسيون ديالي باش في حالتي كاين شي د لامبو اكيتي ناقصه ولا كذا ما ندخلش في هذا السوق هذا. غنبقى نديكلاري راسي ونجمع الفلوس ديالي ونعرف لو باغيم كي سابليك ا موا اون فوا كنعرف الكرا ديالي كامل واش مقل من 30000 درهم ما نخلص والو ولكن ندير الديكلاراسيون واش بين 30 وكذا غندير ديكلاراسيون فيا لو سيت ديال لا ديريكسيون دو زامبو ولا اكثر من 12 نخلص 15% وتهنا مع راسي. هذا طريقه احسن. ديبو بار لو بروبريتير دو لا ديكلاراسيون او بيمون دو لير اور ديلي. نتخيلوا بانه ان واحد الشخص خلص وديكلارا ولكن ماشي في الوقت. Un contribuable a donné en location un appartement en particulier pour un revenu foncier de 5000 dirhams. Il a souscrit sa déclaration annuelle de l'année 2019 le 30 mai 2020. كتلاحظوا أن هذا الشخص هذا كيكري ب 5000 درهم إذن 60000 درهم. إذن الضريبة ديالو كتجي بين 3 المليون و 6 المليون. إذن كتابليكي 10%. ولكن بدلا ما يحطها في الاخر شهر جوج قبل 1/3 حطها هو في 30 ماي ديال ناخذوها ديال لاني 2019 وديال 2020. الا مثلا الديكلاراسيون دارها ديال 2020 ما دارهاش حتى الماي ديال 2021 فات الوقت وبالتالي عنده غرامات. إذن الضريبة اللي اكزيجي دو 6000 درهم لأن 60000 درهم جات بين 3 المليون و 12 المليون. إذن غنابليكو 10% والضريبة غتجيلو 6000 درهم في الشهر. 6000 درهم ولكن ما خلصهاش في الوقت. كان غيخلصها قبل 1 في المارس في شهر جوج على الأقل. آخر شهر جوج على الأقل. هو خلاها حتى 30 ماي ديال 21 مثلا. غيخليها حتى هنا 20 حنا نعطيو مثال ديال 21 خلاها حتى ل 21 هنا عنده الغرامات. Le dépôt de la déclaration le paiement étant effectué hors délai, des majorations pénalités seront appliquées. بحكم ان الديكلاراسيون والخلاص دار ماشي في الوقت دار 3 شهور بعد هنا كاين غرامات. شنو غيدار؟ ماجوراسيون دو 15%. عندنا الضريبه كان الفلوس ديال الدوله اللي كانت خص تاخذها من الدوله 6000 درهم ايابليكيو ليها 15% غتجي لها 900 درهم تخلصها. بيناليتي دو 10% غياخذوها عاود بيناليتي ديال 10% كتجي لها من 6000 درهم كتجي لها 600 درهم ياخذوها. ماجوراسيون دو غوتا لو برومي الشهر الاول كيطبقوا عليك 5% والشهرات الاخرين
من موا دافريل والماي ياخذوا لك 0,5%، يعني النص ديفيزي بار 2 لو 1 وغتجي لك 360. لو توتال دو دوا دو اي دو 786 60 درهم. بدل ما تخلص 6000 درهم وليتي كتخلص 7860. علاش؟ لان تعطلتي 3 شهور وبالتالي وقعت عليك ماجوراسيون دي 15%، بيناليتي د 10%، ماجوراسيون دو روتار بور لو بروميير موا 5%، والشهورات الاخرين 0.5%. اذا من الاحسن الانسان يدير الديكلاراسيون ديالو في الوقت قبل 1 في مارس، ويديرها فيا الانترنت وفي ليسباس ديالو اي بارتيكولير، بدل ما يخلي لا غوتونير على سورس ديال الشركات، وهذه كدير لا غوتونير هذا هو يسوغا اوبليجي من جديد الا عنده بليزيور كراوات، ومن بعد يديروا له هما الشركات لي غوتونير على سورس، ومن بعد هو لان ديك لي غوتونير ماشي هذيك هي، هما كيديروا كل واحد على حساب لو مونطون اللي عنده د الكرا، خص يجمعهم والكر اللي كيكري يجمعهم من جديد باش يظهر الدخل ديالو العام، وعليه غدير لامبوزيسيون دو 15% ولا دو 10 فين كتجي، ويزول ديك اللي كانوا خلصوا لا غوتونير على سورس الشركات. اذا من الاحسن باش ما يكونش هاد يعني صداع الراس، يدير راسو ويتهنى، هنا غنشوفوا régularisation par le propriétaire de l'impôt préleveur à la source par deux entreprises locatrices. Un propriétaire reçoit des revenus fonciers annuels de la société X et Y qui porte retenir à la source comme suit. هذا عاود الامثله، هذا اللي عطاتنا المديريه العامه للضرائب لو كود جينيرال دي زامبو، كي على نوت سيركولار بلوتو كيقول لك كتكري جوج الشراكات، الويانيه ديال الوحده 10 مليون امبو هو 10%، le loyer de 200 000 dirhams versé par la société, l'impôt 30 000 dirhams à la base de l'ER. هنا هذا المثل كيعطيك من جديد علاش من الأحسن دير لوبسيون تخلص على راسك، لأن ها هو كريتي لواحد الشركة ب 10 مليون في العام، دارت لا غوتوني على السورس كل شهر وخلصت، دارت الواجب ديالها، ما كان حتى إشكال، وعطاتك الباقي كل شهر كتعطيك الباقي، واللي كريتي لها ب 20 مليون في العام دارت الواجب ديالها وخذات 15%. ولكن ها انت واجب عليك عاود من جديد دير ان ديكلاراسيون وتخلص الباقي. علاش؟ لان هاد الاولى خلصت على 10 مليون 10%، وعلى 200 مليون خلصت 15%. ولكن انت خصك دير ديكلاراسيون تجمعهم بلوج 10 مليون زائد 20 مليون، مونطون كيمولي دو ريفوني 30 مليون، اذا بجوج غتخلص عليهم 15%. هذه اللي كانت الشركات اللي كريتي ليها 10 مليون خلصت، لان من حقها ما يمكنش تخلص، هي ما عارفاش شنو عندك، غتخلص هي غير 10%. الور ملي كيتجمعوا بجوج كيوليو 30 مليون، خصك تخلص 15%. هنا شنو غير لو غولي كا دو لامبو افيرسي 5000 درهم، عاد خصك 5000 درهم. لان علاش؟ لان كتجي لك في الضريبه 45000 درهم، وتزول ديك الضريبات اللي تخلصوا على السورس، والباقي تزيدوا انت هو 5000 درهم. لذلك مره اخرى هذا ودير une souscription en risque de déclaration de régularisation. غدير ديكلاراسيون انيال افون مارس فيرسي لو ريكا دو لير. اذا من الاحسن لا غوت ما ديرش لا غوتوني على السورس، وكل واحد يخلص على راسو. نشوفوا شي مثال اخر، لو فيرسمون ايتون افيكتيو ديال هذا قلناها. الا كاين شي انا بالنسبه للشركات، الشركات ما دارتش الواجب ديالها، دارت لا غوتوني لي سورس وعطات الباقي اللي كرا ليها، ولكن هي ما اخذتش فلوس. هنا كاين دي ماجوراسيون دو روتار، وكاين دي بيناليتي، وكاين مسائل. اذا ما ندخلوش نحنا في مسائل الشركات، لان الشركات عندهم لي كونطابل ديالهم كيعرفوا، وبالتالي هما اللي غيتكلفوا بهذه المساكن. حنا كنهضروا فقط على المواطنين اللي كيكريو. نشوفوا هذه الحاله،
1er janvier, un contribuable a loué un magasin à une société pour un revenu foncier mensuel à fin mai 19 le contrat با été résilié. هاد الحالات ممكن، هاد الحالات كاينين. انت كريتي واحد المغازان ب 5000 درهم في الشهر. فوقاش كريتيه في جانفي. ولكن لا فان دو ماي وقفتي الكونترا. جانفي، فيفريي، مارس، افريل، ماي. 5 شهور 5000 درهم. جيد. La société a procédé à la retenue à la source pour les 5 mois d'un montant de 2500 درهم. بطبيعة الحال هاد لا سوسيتي كانت خذات الى هي كلفتيها مرة أخرى. كنقول راه من الأحسن دير الديكلاراسيون تهنى مع راسك، تدخل في لو سيت وتهلا. لأن شوف هاد الحالة عاود، أنت كريتي واحد محل ب 5000 درهم وكلفتي الشركة اللي هادي غتاخذ إن غوتونيغ على السورس وتخلص هي الضريبة وتعطيك الباقي، ولكن ما جابش الله وبالتالي هاد الكونطرا إلي ريزيليير أبخي 5 موا. ما بقيتيش كتكري ليها، هي خرجات وانت هي مشات بحالها، وبالتالي بطريقة قانونية بطبيعة الحال انت هي كانت خذات لك الفلوس وخلصت بهم. هنا شحال خذات لك؟ 2500. هاد 2500 كيفاش كالكيلاتها؟ بهاد الطريقة 5000 فوا 5 موا ملتيبلي بار 10. ها هو العدد 2500 اللي جمع اللي خلصت لان كتجي 5000 ضربها في 10 500 5 شهور 2500. لو مونطون انييل دي لوير اي 25000 درهم ايتون اكزونيرو دو لير. ولكن دابا انت شحال عندك ذكرى؟ عندك 5 شهور 25000 درهم. 25000 درهم ما وصلتيش 30000 درهم، انما كريتيش طول العام فقط 5 شهور. الشركه كانت كتاخذ لك 500 درهم كل شهر، اذا انت تي اكزونيري. ولكن الشركه كانت خذاتهم مسبقا، اذا خصك ترجع ديك الفلوس. لو مونطون انويل ديال الوالي اي 25000 étant exonéré de l'ER, les prélèvements à la source peuvent être récupérés par le propriétaire. هذوك جميع الفلوس اللي كانت خذات الشركه ومن تلقى يعني من انت ما درتيش لوبسيون باش تخلص على راسك، خص ترجعهم. Donc, s'il dispose pas d'autres revenus au titre desquels il a bénéficié de seuil d'exonération de ton il peut réclamer. إذا أنت إلا ما عندكش مداخل أخرى، إلا عندك مداخل أخرى راه قصة أخرى. راه واخا ما وصلتيش 30000 درهم غتخلص، ولكن إلا ما عندكش مداخل أنا غتريكلامي ورجعوا لك الفلوس ديالك لأن ما وصلتيش 30000 درهم. هنا غنعطيو مثال اخر. هنا هاد الحاله ديال هاد المثال كاينين في المغرب. نقولوا ان contribuable dispose d'une pension nette imposable de 30 000 dirhams et le revenu foncier annuel brut de 11 000 dirhams provenant de la location d'un appartement en particulier. شنو كيقول هاد المثال؟ هذيك كاين حالات هاد المغرب مهمه. هاد الحاله انت عندك واحد التقاعد ديال 3 مليون وعندك واحد الكرا في واحد مليون و1000 درهم، 11000 درهم، مليون و1000 درهم، لأن كريتي واحد الدار لواحد الشخص. إذا نشوف هاد الحالة عندك لا بونسيون نيت امبوزابل 30000 درهم وعندك الكرا 11000 درهم. 11000 درهم واش وصلت ل 30000 درهم؟ ما وصلتش. ولا عندك ان بونسيون نيت دو 40000 درهم 4 المليون ما كيهمش، ولا 50000 درهم ما كيهمش، وعندك الكرا غير 5000 درهم بحال 11000 درهم بحال 8000 درهم بحال كلشي هادو اقل من 30000 درهم ديال اللي ما خصش تخلص فيه الكرا، ومع ذلك غتخلص الكرا. علاش؟ لان القانون شنو كيقول؟ compte tenu du fait que la pension est exonérée de l'ER, ce dernier est tenu à verser l'ER sur son revenu locatif. لأن منين نحسبوا لك لا بونسيون ديالك استفدتي من ليكزونيراسيون اللي بريفي بار لا لوا دو لي ار. كاين في لو ار واحد لوكزونيراسيون كتستافد بها، وبالتالي القانون ما كيسمحش تكيمولي تجمع جوج ديال لي زوكزونيراسيون. استفدتي في لا بونسيون بليكزونيراسيون، اذا ما يمكنلكش تستافد في لو ريفوني فونسيير
ما يمكنش دير لو كومين، ما يمكنش تجمع افيك دو زيكزونيراسيون. استفدتي في ليكزونيراسيون ديال لا روتريت، وعطاو لك لا روتريت ديال كان 30000 درهم، وهاد الكرا اللي عندك ديال 11000 درهم ضروري تخلص عليه، ضروري تخلص عليه، لان ما يمكنلكش تستافد في هذه الحاله. Ce dernier tenait à verser l'IR sur son revenu locatif. Le revenu foncier imposable, quel que soit son montant, lorsque le contribuable dispose d'autres revenus au titre desquels il bénéficie d'exonération, notamment des revenus fonciers. هذا هو الأمثلة اللي يمكن عطيتهم لكم باش تفهموا هذه المسألة ديال الضريبة على المداخل العقارية. اللي عنده شي سؤال، ولا ما فهمش شي حاجة، ولا لوكا ديالو مختلف، يكتب ونجاوبو ونشرح له بأمثلة مبسطة باش يفهم أكثر. هذا هو المهم، وعطيتكم مجموعة من الأمثلة. والمهم في كل شيء في هذا الشيء أن اللي عنده الكرا يعقل أنه إلا عنده 30000 درهم، إلا عنده 30000 درهم، قل من 30000 درهم، إلا عنده قل من 30000 درهم، وهذا ما يخلصش الضريبة إطلاقا، ما يخلصش الضريبة إطلاقا. إلا عنده من 30 حتى ل 12 يخلص 10%، إلا عنده أكثر من 12 يخلص 15%. ولكن كاين دو ميثود، دو زوبسيون ديال الديكلاراسيون. إما أنت تاخذ كندير ان ريزيمي، كتاخذ وكديكلاري راسك، وكتمشي لو سيت ديال عندها ان اسباس بارتيكولير، هذا تيلي سيرفيس اسباس بارتيكولير، اديزيون بارتيكولير ديال لاديزيون، سامبل ايغور بارتيكولير، وتبدا تخلص على راسك وتشوف فين جاي ودير ديكلاراسيون ديالك وانت تهنيتي. ولكن الا دراولك في هذه الحاله ما كاين لا غوتوني لو سورس، ما كاين لا ديكلاراسيون، لان منين دخلتي في لو سيت درتي الديكلاراسيون، درتي التسميه ديالك، درتي كلشي. ولكن الا خليتي الشركه اللي كريتي ليها وهي اللي دير كلشي، هنا في هذه الحاله vous êtes obligé de faire la déclaration إلا لي ريفوني ديالك انفيريور 30000 درهم، ولا عندك دو بليزيور سورس دو ريفوني، غتجبر راسك بالديكلاراسيون، في حين الديكلاراسيون عندك. إذا من الأحسن دير لوبسيون تهنى مع راسك. بايور سونير على توني على سورس بور لو لوكاتير بور نو با فونير، غوتوني على سورس ديكلاراسيون انيال. إلا شي واحد عاود سوتوني على سورس راه ضروري يدير غوتوني على سورس ديكلاراسيون انيال عاود. إذا من الأحسن يدير لوبسيون ويتهنى مع راسو. هذا هو اللي بغيت نشرح لكم.